السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. كما درت بالنسبه لدوزيام اني اش غادي تقراو في اوكور ديال دوزيام اني تي دي اي، طلب مني انني ندير كيفاش غادي يمشي البروغرام ديال دوزيام اني تي دي ام، وحاولت انني نلبي الطلب. دونك كما كتشوفوا ديجا التقسيم ديال لي موديول ها هو قدامكم في هذا لاغبر. اول نظره غادي تعطينا بان كاين عدد قليل ديال لي موديول عندكم في تي دي ام دوزيام اني. غادي نبداو باول موديول. بيان سور كاين اوسي لو موديول ديال البروجي وديال ستاج، هادو ما كندويوش عليهم، واللغات والريشيرش دومبلوا هادو كاينين. حنا كندويو على المواد الاساسيه بالنسبه لكم نتوما اللي كتمكنكم تاخذوا لي كومبيتونس المهمه في الدومين ديالكم. دونك عندنا اول موديول اللي هو لو موديول ديال باز دوني 140 ساعه. هاد لو موديول هذا نفسه هو الموديول ديال باز دوني بالنسبه للتي دي اي، لا من حيث عدد السوايع بحال يعني نتوما والتي دي اي غتقراو 140 ساعه، ولا من حيث لو كونتوني اللي فيه، يعني نفسه متشابهان. داكشي علاش انا هنا ما غنزيدش نديطايي، لانني صوبت فيديو خاص بهذا الموديول. دونك اللي بغى يشوف اش غيقرا فيه في التي دي ام ارجع للفيديو اللي سميتو اش غتقراو في دوزيام اني تي دي اي، الجزء الاول. هذاك الجزء الاول غادي تلقاو فيه التفسير ديال الباز دوني اشنو غادي تقراو فيه ان شاء الله. من بعد هذا الموديول ديال باز دوني غادي نستغلوه في جوج ديال لي موديول اللي هما الموديول ديال الموبايل والموديول ديال الويب كوتي سيرفور اللي غادي تشوفوا فيه البي اش بي. كما كتعرفوا لي باز دو دوني هما واحد لو مويان دو ستوكاج ديال لي دوني، يعني كنخبيو فيهم المعلومات. بيان سور حنا هذوك المعلومات ملي كنخبيهم الا وبغينا نستغلوهم من بعد pour la recherche, pour la modification, pour faire des traitements بصفه عامه. دونك يا اما مثلا نتوما غادي تقدروا اولا غادي تعلموا ان شاء الله تصاوبوا دي زابليكاسيون موبايل في الموديول نمره 12 اللي غادي تقراو فيه ان شاء الله 100 ساعه. وهنا غادي تخدموا بالاندرويد ستوديو كلوجيسيال ولونغاج جافا في الكود ديال لي بوطون ديالكم وداكشي. لي زانترفاس ديالكم غادي تلقاوهم كيتجينيراو اوتوماتيكمون باللونغاج اكس ام ال. وحتى الا بغيتو نتوما اللي تكتبوا الكود ديال الانترفاس فغتكونوا ضروري تعرفوا لو لونغاج اكس ام ال، وديجا نورمالمون نتوما راكم عارفينه في الموديول اللي قريتو في البروميير اني ديال لاش تي ام ال اللي سميتو بروغراماسيون ويب كوتي كليون، وكان عندكم فيه 180 ساعه في البروميير اني. دونك هذاك لو موديول غيساعدكم انكم تكونوا عرفتوا ليكس ام ال وعرفتوا اجاكس اكسيتيرا، هذوك الاشياء اللي غادي يفيدوكم في هاد جوج لي موديول. المهم بالنسبه للموبايل غادي تصاوبوا اون ابليكاسيون اللي غادي تخدم في الاندرويد اللي غادي يكونوا فيها دي زانترفاس عاديين. المهم تقدروا ديروا التشابه ما بين داكشي اللي شفتوه نتوما في البروغراماسيون ايفينمونسيال بروميير اني، يعني لي بوطون لي ليست ديرولونت منو دي زيماج اكسيتيرا. ابليكاسيون عاديه بحال داكشي اللي كتيليشارجيو نتوما من بلاي ستور عندكم تخدموا بهم في التليفونات. وابري اللي بغى يخدم يشوف كيفاش كيصاوب لي جو اكسيتيرا تقدر تصاوبوه، يعني ديجا بغي من القرايه ديالكم تقدروا تبداو تصاوبوا دي جو ادوكاتيف لي موبايل. وبالنسبه لي جو دو دي و اكسيتيرا هادوك شويه افونسي على القرايه اللي غادي تقراو، هادوك تقدروا تزيدوا تعلموا فيهم بوحدكم. دونك فوالا هذا هو بالنسبه للموبايل كما قلنا. بالنسبه للموديول اللي قبل منه اللي هو الموديول 11 اللي فيه 180 ساعه، السميه ديالو بروغراماسيون ويب كوتي سيرفر. هذاك غادي يمكنكم انكم تصاوبوا دي سيت ويب ديناميك اللي غادي يكونوا مخدومين بالبي اش بي. دونك ديجا انا غادي نطلع هنا نقول لكم بالنسبه للباز دو دوني راكم بحال بروميير بحال تي دي اي تاع نتوما غادي تخدموا باس كيو ال سيرفر. اس كيو ال سيرفر اللي هو اللوجيسيال اللي غادي تانستاليو باش تبداو تكريو لا باز دو دوني، هو سيت ان سيرفور دو باز دو دوني. غير ان شاء الله ضروري ما غادي اوسي تحاولوا تبداو تخدموا بواحد اخر اللي سميتو الماي اس كيو ال صافي، على اساس ان الدراري بروميير تي دي اي كيكملوا باس كيو ال سيرفر من بعد في هذا الشيء، في هذه القرايه ديالهم هما ما تيقراوش بي اش بي، كيقراو حاجه اخرى اللي غادي يبقاو ديما كيتكونيكطاو لاس كيو ال سيرفر. اما بالنسبه لكم نتوما فغادي تخدموا على البي اش بي. دونك البي اش بي غادي يحتاج انه يكون عنده لا باز دو دوني مخدومه في الماي اس كيو ال.
هو راه ما كاينش شي ديفيرونس كبيره. دونك ان شاء الله الاستاذ اللي خدم معكم باز دوني راه غادي يحاول انه يدير لكم شي تيبيات اللي غادي تخدموه حتى بمايوسكيل باش تشوفوا ما كاينش شي فرق كبير، باش فاش تجيو تبداو تصاوبوا لي سيت ديالكم اللي كيشبهوا شويه لي سيت اللي بديتو خدمتو فيهم في البروميير اني اللي صاوبتو بلا HTML و جافا سكريبت و لي بيبليوتيك ديال جافا سكريبت. المهم داكشي اللي قريتوه ولا اللي عرفتوه الانجلر جي اس ولا اي حاجه عرفتوها. المهم لي زابليكاسيون اولا لي سيت ويب دابا غيتكومبليطاو وغادي تزيدوا تعلموا لو لونغاج PHP باش تحاولوا تكومونيكيو مع اون باز دو دوني. ضروري لاكسي الباز دو دوني. و ابري فاش غادي تخدموا واحد لو سيت عادي بالPHP غتحاولوا انكم تخدموا او مود MVC، يعني التقسيم ديال داكشي اللي كتخدموه يكون بواحد لا لوجيك اللي تابعه هاد MVC اللي هي موديل فيو و كونترولور. غادي تشوفوها هي كتابليكا ماشي غير في الPHP، يعني هي واحد ستيل ديال البروغراماسيون كيتابليكا في مجموعه ديال لي لونغاج. و الناس ديال ديفلوبمون راه غادي ابليكيو في لايس بي في الموديول ديال لايس بي. اوسي في هذا لو موديول هذا غادي خاصكم تحاولوا تخدموا دي فريمورك ديجا اكزيستون كاينين باش يساعدوكم. دونك هادشي ديجا غيكون في لو كور باش يساعدوكم، يعني في الاول نتوما تعرفوا تكوديو بوحدكم هذا، ولكن غادي اوسي تحاولوا تخدموا دي فريمورك اللي موجودين. و اوسي غادي تحاولوا تشوفوا دي CMS بحال ووردبريس ولا دروبال تشوفوا كيفاش تخدموا بهم لو سيت ديالكم. فوالا دونك هذه بارتي مهمه اللي تقدروا تخدموها في الستاج من بعد تكومبليتيوها في الستاج ودخلوا معها دي تروك اللي غادي تكونوا قريتوهم في هذا لو موديول هذا الاخر اللي هو لو موديول 10 البوست برودكسيون فيديو اي انيماسيون فيه 160 ساعه. في هذا الموديول هو واحد لو موديول خاص بالنسبه للTDM وهو اللي كيكومبليتي داكشي اللي قريتو في التريتمون ديال لي زيليمون ملتي ميديا في البروميير اني. دونك ان شاء الله في هذا الموديول غتعلموا كيفاش تصاوبوا دي زانيماسيون 2D ولا 3D، غادي تعلموا كيفاش ديروا شويه المونتاج، كيفاش تزيدوا دي زيفي سبيسيو في الفيديو اكسيتيرا سكون ابل بوست برودكسيون. اون جينيرال غادي خصكم تخدموا على لي لوجيسيال افتر افكت الفلاش 3D ستوديو ماكس اكسيتيرا. يعني هذا واحد لو موديول اللي كيخدم على لي زانيماسيون كو سوا 2D ولا 3D وكيخدم على لاجو ديال لي زيفي سبيسيو في الفيديوهات اكسيتيرا. المهم هاد لي زانيماسيون اي لي فيديو اكسيتيرا هادو تقدروا تحتاجوهم نتوما باش تكومبليتيو ولا تبيرفيكسيوناليزيو السيت ديالكم يكون بارفي، كما انهم يقدروا يكونوا يمكنوكم تصاوبوا غير فيديوهات ما عندهم علاقه مع لي سيت ديالكم، فيديو بارفي بيان في بيان مونتي اكسيتيرا. فوالا دونك اون جينيرال هادشي اللي كاين عندكم نتوما في دوزيام اني. سبير ما نكون نسيت حتى حاجه. كاين عندكم اوسي لو بروجي دو فان فورماسيون اللي بروجي كيتعطى فيه ان سوجي سوا كيبروبوزيه الاستاذ اولا كيبروبوزيه التلميذ اللي كيخدموا نورمالمون التلميذ في الدار ديالو لو ستاجير في الدار ديالو او فور ميزور الاستاذ كيدير معاه دي سيونس باش يشوفوا فين وصل على حساب ديك الساعه لافونسمون وكتدير لا ديمونستراسيون ديال البروجي ديالك، يعني كتجيب لا ماشين وكتوري الاستاذ شنو درتي اكسيتيرا مع ان رابور اللي كتخدم فيه لا بارتي. تقدر تحاول تدخل حتى لا بارتي اناليز اللي غادي تكونوا قريتوها نتوما بوغ لا بروميير فوا في الباز دوني واستخدمتوا فيها موريس، و يعني كتحاول في هذا الموديول هذا تستغل جميع الاشياء اللي تعلمتيها او كور دو تا فورماسيون كو سوا بروميير اي دوزيام اني. بالنسبه غير هو بروجي كيتخدم يعني في الدار ما كاينش اون انتربريز. بالنسبه لو ستاج سي لا ميم شوز غير هو كيكون في اون انتربريز اللي غادي تعطيك ان كاي د شارج، غادي تحاول نتايا تبدا تخدم هذاك لو بروجي ديالك اللي يقدر يكون غادي يساعدك فيه واحد من هاد لي موديول اللي قريتي، ويقدر انك تخدم فيه اوتر شوز ولكن تكون لا تيماتيك ديالها داخله في القرايه اولا في التخصص ديالك اللي هو TDM.
فوالا. دونك هادشي اللي كاين بالنسبه للستاج. كديروا ليه اون سوتونونس، يعني كتصاوب الباوربوينت ديالك، كتقاد الغابور ديالك وكتجي كتعطي الغابور للاساتذه وكدوز قدامهم واحد السوتونونس. الباوربوينت كتلوه تبينوه في داتاشو وكتبريزونطي سكو تو في. ماشي ضروري الاستاذ يشوف لك ستاج، يعني البروجي ديالك اولا لابليكاسيون ديالك تقدر تكون خاصه بالشركه وممنوع انك تخرجها، ماشي مشكل، ولكن كدوز لا سوتونونس والاستاذ راه كينوتيك بيان سور، حتى لونكادرون دو ستاج راه كينوتيك. ايوا كنتمنى هاد المعلومات يكونوا فادوكم، وسنه ان شاء الله مليئه بالنجاح للجميع. الى اللقاء.